يلا يا بابا، يلا يا عمو، رد عليك. يلا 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 يلا، خلص اخر جمله. يلا اوكي، بس نعيد هاي السلايد. اذا عندنا تشين ستراكشر عندنا رينج ستراكشر 1% بكون تشين، 99% بكون رينج ستراكشر لانه مور ستيبل. كيف نعرف الاو اتش جروبس طلعوا ولا نازله فوق الرينج؟ زي ما حكيت دي actually either stand like this and go to the right. فأي شيء بكون on the right راح ينزل تحت، أي شيء on the left راح يكون لفوق. Okay? So you can take a look at, for example, number 4, carbon number 4 اللي هو هي. وين رايحة؟ رايحة للرايت. وين بدها تكون؟ نازلة لتحت، نازلة تحت. طيب. حكينا إن الجلوكوز والجلاكتوز they are epimers at carbon number 4. مش هيك؟ معناته انه البوزيشن تبع الهيدروكسيل جروب راح يصير different. So look at the lactose. وين الهيدروكسيل جروب؟ على الليفت. وين راح تكون؟ حتكون above the ring, so you can differentiate between galactose and glucose by as a ring structure by looking at carbon number 4 تعرف رايح ولا right. Similarly عندنا مع المانوز. حكينا المانوز والجلوكوز they are epimers at what carbon? Carbon number 2. كاربون نمبر 2 بالضبط. فإذا طلعنا على كاربون نمبر 2 بالنسبة للجلوكوز نازل لتحت. إذا نازل لتحت وين راح يكون رايح؟ كان left ولا right؟ Exactly right and right. وطلع على المانوز كاربون نمبر 2 وين الهيدروكسيل جروب؟ above the ring. فهيك you can differentiate between mannose and glucose. كويس؟ كويس. هلا look at the aromatic carbon, carbon number 1, below the ring, معناته alpha, above the ring, beta, below alpha, above beta. طبعا هذا الستركشر الاخير يعني دونت ميمورايز لانه مش داخل معنا. اوكي، نحكي على ايش؟ نحكي على الفركتوز. الفركتوز كان فورم a furan structure. اوكي، بصير 5 membered ring. فبصير عندي هذا هو الفركتوز. Look at the aromatic carbon. Sorry, هذا ribose. I'm sorry. هذا ribose. Look at the aromatic carbon at ribose. It forms a furanose. So you look at the aromatic carbon نازل تحت الهيدروكسيل group, so it is alpha above the ring, it is a beta ring. منيح؟ هذا بالنسبة للرايبوز. اوكي. كمان لاحظوا انه وين الهيدروكسيل جروبس كلياتهم to the right، فكلياتهم راح يكونوا below the ring. بالنسبة لهذا وهذا، بالنسبة ل 2 and 3. كويس؟ اوكي. هلا في عندكم شيء كأنه أنا ما حكيته كثير اللي هو strength of a buffer. حكينا إنه how do you choose a buffer؟ You choose a buffer based on its buffering capacity. الbuffering capacity تبعت البفر ما بتتغير regardless of its concentration. يعني راح يكون 10 ملي مولر ولا كان 1 مولر ما راح يتغير. هو pKa plus or minus 1. regardless of the concentration. لكن انت ايش بتعمل؟ تستخدم البفر بتحدد الكونسنتريشن تبعه، الكونسنتريشن بيحدد السترينث. يعني in other words لما احكي strength I mean how many equivalents of hydroxyl group او proton it can يعني absorb or it can resist. صحيح؟ فلما يكون الكونسنتريشن تبعه عالي معناته لو حطيت كمية أكبر من الهيدروكلوريك أسيد أو الصوديوم هيدروكسيد راح يعمل ريزيستنس للبي اتش. ليش؟ أنا بطلع على الإكويفالنس اللي بلغي فيها حكاية الكونسنتريشن والفوليوم، المولاريتي والفوليوم. فالسترينث هي على الكونسنتريشن، لكن الكاباسيتي هي لا بتتغير. بلس أو ماينس pKa 1 of pKa. كويس؟ كويس جاوبتك؟ اوكي. هلا نيجي نتكلم على الموديفايد شوجرز. الشوجرز نفسهم ممكن يصير لهم كيميكال موديفيكيشن and it's easy لانه الجروبس تبعتهم they are reactive. انا عندي هيدروكسيل جروب، كثير هيدروكسيل جروبس. لما يكون عندي aldehyde جروب it's reactive.
فبدخلوا برياكشنز very easily او حتى الكيتون. فخلينا نحكي على الموديفايد sugars, the different types of modifications that can take place in a sugar. اول شيء نحكي عن الاكسديشن. الشجر ممكن يصير له oxidation. Remember لما يكون عندي hydroxyl group alcohol وهذا الالكوهول بيكون primary alcohol. يعني ايش؟ انه الكربون مربوطه معه connected to one carbon. اوكي؟ فاذا صار oxidation هذا البرايمري alcohol راح يتحول لايش؟ تذكرين organic chemistry؟ لالدهايد. منيح؟ والالدهايد اذا صار له oxidation راح يتحول لايش؟ لكربوكسيل جروب. احسنت. لو كان عندي انا secondary alcohol حيتحول لايش؟ لكيتون. والكيتون اذا صار له oxidation راح يتحول لايش؟ nothing. ما راح يصير له oxidation. excellent. ممتاز. فممكن يصير في oxidation للجلوكوز. عندي انا 2 sugar acids لانه حولنا الهيدروكسيل جروب او حولنا الالدهايد للكربوكسيليك جروب. صار عندي بالنسبه للجلوكوز 2 molecules. تذكروا هاي الاسماء لانها راح تيجي معكم بعدين في الميتابوليزم. جلوكورونيت او جلوكونيت. جلوكورونيت لما يكون الاكسديشن على كربون نمبر 6 فصار عندي الكربوكسيل جروب على كربون نمبر 6. جلوكونيت لما يكون الاكسديشن على كربون نمبر 1. بهاي الحاله انا عندي هو الشجر هو كان chain structure هو اللي صار له الاكسديشن. اوكي؟ فتحول لكربوكسيليك جروب رايت. اوكي منيح. جلوكونيت وجلوكورونيت نحكي عنهم شوي اكثر. هذا البوكس انا حركت الصوره لفوق بس نسيت احرك البوكسز او ما حركته مش مضبوط. هذا البوكسز لازم تكون على الكربون نمبر 1 on الالدهايد جروب. So please correct it. لو صار عندي انا weak oxidation راح يصير oxidation لكربون نمبر 1 للالدهايد جروب. إذا صار في oxidation لكربون نمبر 1 راح يتحول الى كربوكسيل جروب راح يصير اسمه جلوكونيت. منيح؟ طيب فإذا كان أنا عندي الشجر already in a form of a ring راح يصير أول إشي عندي لأنه هذا secondary alcohol راح يتحول لكيتون جروب. إذا تحول لكيتون جروب كيتون جروب هذا اسمه لاكتون. هذا مهم. هذا اللاكتون عشان يصير له اوكسيديشن لازم انه يفتح علشان انه يصير له اوكسيديشن further اوكسيديشن فراح يصير جلوكونيك اسيد او جلوكونيت لو واحد. اوكي هذا في حال انه صار عندي weak oxidation. ممكن يصير عندي strong oxidation. In this case راح يصير في oxidation لكربون نمبر 1 وكربون نمبر 6. فالجلاكتوز فهذا راح حيصير كربوكسيل جروب وهذا كمان حيصير كربوكسيل جروب. فالجلاكتوز على سبيل المثال راح يصير اسمه جلاكتاريك اسيد. هذا جلاكتاريك اسيد انه صار في اوكسيديشن على both groups. اذا صار عندي اوكسيديشن and usually لو صار عندي اوكسيديشن لكربون نمبر 6 only راح يكون عندي الاسم الاستراكشر هو جلوكورونيك اسيد. glucuronic acid. Remember that. طيب هذا الشجر acids. طيب حكينا انه طب لو عندي انا كيتوز can it be oxidized? Yes and no. هو الكيتوز نفسه it cannot be oxidized like directly لكن it can be oxidized indirectly. كيف؟ لانه الكيتوز هو ايزومر مع الالدوز. فراح يكون دائما انا عندي الرياكشن ان اكويليبريم. راح يصير الالدوز راح يتغير للايزومر تبعه اللي هو الكيتوز والكيتوز بتتغير لالدوز. هل ممكن يصير في اوكسيديشن لهذا؟ دايركتلي لا، بس لانه ان اكويليبريم مع هذا فراح يصير في رياكشن مع الالدوز. الالدوز will be oxidized. فكانه انا عملت اوكسيديشن للكيتوز بس indirectly. طيب
كيف اعرف اذا السولوشن تبعي فيه monosaccharide ولا ما فيهوش monosaccharide؟ We have 3 tests that will supplement. أول واحد اسمه Benedict's test. هذا التست takes advantage of copper. Copper راح يصير له reduction, sugar راح يصير له oxidation. So in this case, what will happen إنه الكوبر لما يصير له reduction راح يتحول ل something that gives a red color. The more red the solution becomes, it means that the higher the sugar there is in the initial solution. هذا فيه sugar تغير لونه لأنه، لكن هذا فيه more of that sugar. ماشي؟ هذا أول test. Take advantage of copper. التست الثاني الرياكشن بيصير مع السيلفر. It's known as Torrens test. لما يصير في رياكشن مع السيلفر بيصير عندنا formation of a lactone. السيلفر هذا الناتج هذا تبع السيلفر راح يعمل coating للجلاس فيسل اللي بيصير فيها رياكشن او الفيسل اللي بيصير فيها رياكشن السيلفر راح يعمل coating عليه لما يصير له ريدكشن. عشان هيك هذا الرياكشن بيستخدموه انهم يعملوا coating للفيسلز هذه الاواني هاي لما يخلوها سيلفر looking like silver بيعملوا they utilize this reaction. اوكي. نعم. كل ما زادت يعني السلفر طبعا كل ما زاد الكونسنتريشن تبع هذا كل ما زاد السيلفر. في ليميت؟ It's a chemical reaction. كل ما حطيت كل ما زاد. يعني it's not limited by anything. Okay? مش زي الانزيماتيك reactions. الانزيماتيك reactions لا توصل لليفل وخلاص يعني it doesn't go any faster. بس الchemical reactions the more substrate or reactant you add the higher the more product you form. ثالث test هو taking advantage of the enzyme activity of glucose oxidase اللي بيعمل oxidation للجلوكوز molecule. فباسically انا بحسب ايش؟ الاكتيفيتي of the enzyme او formation of the final product using enzymatic assays او experiments او tests. فبحسب اذا الانزيم active معناته هذا موجود، السبستريت تبعه موجود. اوكي؟ هذا مش هنحكي عنه كثير بس هذا enzymatic assay basically. assay يعني test. اوكي؟ نيجي نحكي على اللاكتون لانه هذا مهم. هذا اللاكتون that's the structure of lactone او glucolactone. الستراكشر هذا بدنا نربط اشياء في بعض. فاللاكتون ستراكشر هذا موجود بشيء اسمه ascorbic acid. الاسكوربيك اسيد هو فيتامين سي. اذا صار في اوكسيديشن للاسكوربيك اسيد للفيتامين سي خرب الاسكوربيك اسيد او خرب الفيتامين سي. فلو عندنا ليمونه وعرضناها تو روم تمبرتشر للهواء حيصير لها اوكسيديشن مع اكسجين. هذا اللاكتون او الليمونه راح تخسر الاسكوربيك اسيد اللي فيها او الفيتامين سي اللي فيها. ماشي؟ طب ليش انا بحكي هذا الكلام؟ نربط الاشياء في بعض. البحاره زمان اذا بتتصوروا على افلام القراصنه افلام البحاره بصوروهم انه دائما اسنانهم مخلعه مش هيك؟ وبيضحكوا كثير مش عارف ليش عشان يبينوا انه اسنانهم مخلعه. ليش اسنانهم مخلعه؟ لانه الجم تبعتهم ويك. ليه الجم تبعتهم ويك؟ ما بتحمل الاسنان؟ لانه الجم اللثه العظم اللي فيها كولاجين. الكولاجين بروتين حنحكي عنه بعدين ان شاء الله is the most abundant protein موجود عندنا بالجسم. The most abundant 25% من البروتينز اللي عندنا بالجسم هي كولاجين. There are different types of collagen molecules. هاي الكولاجين بروتينز عباره عن الستراكشر تبعهم هو بيدخل بتركيب كل شيء. العظم البونز تبعتنا الجم العيون السكين تبعنا فيه كولاجين. فعشان هيك انت ممكن تمسك السكين وتمصه بس ما راح يطلع بايدك. ليش؟ لانه فيه كولاجين. الكولاجين بيعطي سترينث للتيشو. اوكي. الكولاجين شكله زي الفايبرز ملفوفين حوالين بعض
زي الحبل، الحبل ايش هو؟ عباره عن ثريدز، هيك شعيرات هيك ملفوفه حوالين بعض and it's very strong. الكولاجين علشان يصير اقوى بكون الثريدز او الستراندز تبعت الكولاجين في بيناتها روابط. هذه الروابط ما بين امينو اسيدز اللي بيساعد على تكوين هاي الروابط هو انه موديفيكيشن للامينو اسيد بصير في عندي هيدروجين بوند. الهيدروجين بوند هذه الامينو اسيد بيصير لها موديفيكيشن chemical modification in a reaction that requires vitamin C. اوكي ربطناه بفيتامين سي. ايش يعني؟ الفيتامين سي اذا موجود معناته راح يصير في روابط بالكولاجين، معناته الكولاجين راح يكون سترونجر، معناته التشو البونز والجومز والايرون كله والسكين راح يكون سترونجر. فالبحاره لما يطلعوا رحلات بالزمانات، رحلات طويله ما في فروتس، ما في فروتس، ما في فيجيتابلز لانه بيخربوا اوف كورس، فما بياكلوا enough، ما بياخذوا enough فيتامين سي. as a result الكولاجين تبعهم is not strong fragile. فعشان هيك البونز والجوم والشعر whatever راح يصير ايش؟ متهتك، فاسنانهم راح يوقع. كل هذا صار من ايش؟ صار انه اللاكتون تبع الفيتامين سي صار له اوكسيديشن، فصار زي جلوكونيك اسيد. اوكي؟ قصة طويلة عريضة عشان تحكي لها عشان ان شاء الله بتتذكروا. نحكي على موديفيكيشن ثاني راح يصير عندنا بالشجرز، انه زي ما صار لهم اوكسيديشن ممكن يصير لهم ريدكشن، واللي بيصير له ريدكشن هو الالدهايد جروب. فالالدهايد جروب اذا صار لها اوكسيديشن اذا صار لها ريدكشن تتحول لكحول. What type of alcohol molecule? Primary. والكيتون اذا صار لها ريدكشن تتحول لسكندري الكحول. فريلي هاي السوربوز هاي الكيتون راح تتحول لسوربيتول، والزايلتول راح يتحول لهذا الكيتون اللي هو الزايلوز. اوكي؟ طيب هاي الاسماء ضروريه، يمكن السوربيتول مهم، واكشن الزايلوز كمان. ليش؟ امسكوا علكه، امسكوا اي شيء سويت. اطلعوا على الانجريدينتس راح تشوفوا في بعضهم راح يكون مكتوب عليهم سوربيتول. ليش؟ اللي هو هذا نحكي عنه، ليش؟ لانه اتس فيري سويت. فبستخدموه كثير بالفود برودكتس عشان يعطوا هاي السويتنس دايما. ممكن يصير في ريدكشن كمان للشجرز انه يتحولوا مثلا الرايبوز يصير ديوكسي رايبوز، فالاو اتش جروب الموجوده على الكفر نمبر 2 از جون. طبعا هذا انتم عارفين بدخل بتركيب ايش؟ دي ان اي. خلص فهذا رياكشن مهم للدي ان اي ستراكشر. اوكي. في عندي كمان very important reaction اللي هو esterification, formation of an ester group بالsugars. الاستر جروب the most important reaction هو formation of phosphoesters او عمليه بنسميها phosphorylation. اوكي؟ formation of phosphoesters او العمليه phosphorylation. اهم two products هم الجلوكوز 6 فوسفات والجلوكوز 1 فوسفات. فبناخذ الجلوكوز وبنحط عليه فوسفات جروب استر جروب، فوسفو استر جروب، وهي نفس الشيء بنحط عليها فوسفات جروب. هذا فوق الجلوكوز 1 فوسفات، هذا جلوكوز 6 فوسفات. ليه هذول مهمين؟ لانه لما تيجي تدرسوا الميتابوليزم، حتى هون شوي رح نحكي شوي هيك ميتابوليزم عشان نربط الاشياء في بعض، بس الفصل الجاي ان شاء الله لما كلكم تنجحوا وتدرسوا الميتابوليزم، اول رياكشن بيصير بالجلوكوز ميتابوليزم هو فوسفوريليشن، فورميشن اوف جلوكوز 6 فوسفات. وقتها الخليه بتطلع على الجلوكوز 6 فوسفات تحكي لحالها عندي جلوكوز 6 فوسفات، شو بتعمل فيها؟ ممكن تحرقه، تعمل له اوكسيديشن، كومبليت اوكسيديشن، تحوله ل CO2H2O وتعطينا انرجي ATP. ممكن تقول والله انا عندي كثير جلوكوز، خليني احطه بالجلايكوجين اللي رح نحكي عنه بكره ونخزنه في وقت الحاجه، زي هلا مثلا الليفر تبعي عماله بطلع الجلايكوجين عماله بكسره عشان يخليني واقف هون صامت وعاطي على المحاضره. اوكي؟
او ممكن انه يحوله لبنتوز شوجر ونعمل منه الرايبوز ونعمل منه excuse me I thought اني حطيته ميوت اوكي نحوله لبنتوز والبنتوز رايبوز يعني in other words اللي هو الدي ان اي الار ان اي. فهذا هو الستيريفيكيشن. اوكي نيجي على الموديفيكيشن الثاني. ممكن انه يصير هذا الموديفيكيشن ممكن يصير رياكشن ما بين الشجر مع الالكحول جروب. اوكي وقتها هذا الرياكشن راح ينتج عنه انه رياكشن مع كربون نمبر 1 بالنسبه للجلوكوز. I don't care about the number of the carbon. What I care about is labeling, the identity of this carbon. This is the anomeric carbon. This is the anomeric carbon. هي الكربون اللي ال OH فيها تحت فوق ماشي؟ لما يصير في reaction involving the anomeric carbon that leads to the formation of a glycosidic bond. Okay, فهذه ال glycosidic bond it involves the anomeric carbon. هي واحد. كويس؟ هلا في شغلة ثانية، ايش أهمية هذه؟ أهميتها إنه لما يصير في modification على الانوميريك كاربون in this reaction لما يصير في formation of a glycosidic bond اللي احنا حكينا 99% رينج و1% chain equilibrium الرينج حيسكر خلاص ما راح يفتح بعدين. اوكي فقفلنا عليه. فهذه هي أهمية the formation of a glycosidic bond. It stabilizes this bond right here. طب شو أهميتها؟ أهميتها actually إنه you can have the formation of a disaccharide اللي رح نحكي عنه هلا كمان شوي. هذه glycosidic bond between the two sugar molecules involving the anomeric carbon. مش بالضرورة الglycosidic bond ما بين ال two of both anomeric carbons على هذا الشجر على هذا الشجر. No, just one of them. One of them will be enough. اوكي ممكن يصير عندي فهذول المولكيولز هذول الشجرز بنسميهم او جلايكوسايدز. مش لانه واحد مستغرب يقول او جلايكوسايد، لا هي او لانه it involves an oxygen فبنسميه او جلايكوسايد. في عندي شيء ثاني انه ممكن يكون عندي ان جلايكوسايد. ان جلايكوسايد لما يكون عندنا رياكشن مع a nitrogen containing molecule فبصير عندي هون النيتروجين connected مع الانوميريك كاربون فهذا بنسميه احنا ان جلايكوسايد. An example is this structure. شو هو هذا المولكيول؟ ايش هذا المولكيول؟ nucleotide. Specifically ATP. ليش مش ATP؟ 1 فوسفيت. فايش صار اسمه؟ AMP monophosphate. بس هيك فريش طيب فممكن يصير عندي N glycosides واكشلي ممكن يصير عندي C glycosides as well اذا كان عندي مثل جروب مش مثل اذا كان عندي مثل جروب attached directly مع الانوميريك كاربون. منيح؟ كويس. ممكن يصير عندي amino sugars. ايه amino sugars احنا ضفنا amino group. طب ليه انا ما سمينا N glycoside؟ لا سمينا N glycoside لانه مش على الانوميريك كاربون. اذا كان على الانوميريك كاربون فبنسميه N glycoside. لو مش على الانوميريك كاربون بنسميه امينو شوجر. هيو عملنا حطينا امينو جروب على we have replaced one of the hydroxyl groups with an amino group. فهذا صار اسمه جلوكوز امين 2 جلوكوز امين لانه على كاربون نمبر 2. لاحظوا انه الفا ليش الفا؟ هي او اتش هذه طبعا نزلت لتحت فهذا الفا جلوكوز امين. ممكن يصير في موديفيكيشن اكثر على الميثل جروب نحط عليها اسيتيل جروب فصار ان اسيتيل جلوكوز امين. كويس؟ اذا هذا هو الفرق ما بين الان جلايكوسايد والامينو شوجر. اي سؤال؟ اوكي. نيجي نتكلم على الدايساكرايدز بما انه حكينا على الاو جلايكوسايد نتكلم على الدايساكرايدز اللي هم ايش؟ formation of structures لما يكون عندكم two sugars connected to each other. لما تطلعوا عليهم بدك تسأل حالك هالأسئلة هذه. أول شيء الانزيمز
they are formed by enzymes, by enzymatic reactions اسمهم glycosyl transferases. حلو. بدك تسأل حالك على الأسئلة هذه. Is it a disaccharide ولا oligo ولا poly? It depends on number of residues or number of molecules connected to each other. حلو؟ هاي واحد. اثنين. التايب اوف رياكشن حكينا عنه قبل هيك. طيب. Are these products stable? They are very stable. Yes. لأنه once they are formed, they do not open up again. بدنا enzymes عشان نكسرهم عشان نشيلهم عن بعض. So these molecules, these products are very stable. طيب. Do they undergo mutarotation? تقول لي ما حكيت لي شيء اسمه mutarotation. أنا I did. بس ما حكيت كلمة mutarotation. من وين اجت كلمة mutarotation؟ كلمتين. rotation يعني ايش؟ دوران. mutation يعني طفرة يعني change. So basically a mutarotation لما يكون عندي الهيدروكسيل جروب نازل تحت أو طالع لفوق هذا اسمه mutarotation. حلو؟ اللي هو الألفا والبيتا. طيب. فلما يصير عندي أنا formation of an O glycoside أو formation of an N glycoside هاي الجروب الميتال جروب أو الساكرايد اللي أنا ضفته عملت فيه الجلايكوستريك بوند راح يضل واقف زي ما هو. إذا كان بالبيتا فورميشن راح يضل بالبيتا، راح يضل فوق، إذا كان بالألفا فورميشن راح يضل تحت. ما راح يتحرك، ما راح يصير في عندي ميوتيشن. طيب تسأل حالك طب لحظة ايش هو الريزيدوز؟ ايه احكي لكم ايش يعني الريزيدو؟ لما يكون عندي انا الشجر هيك لحال بنسميه مونوساكرايد. طيب؟ لما يكون عندي امينو اسيد بيكون لي بروتين امينو اسيد، لما يكون عندي امينو اسيد لحال بحكي انه هذا امينو اسيد. حلو كيف؟ لما يكون الشجر مولكيول جزء من تركيبه كبيره يعني شجر مربوط مع شجر مربوط مع شجر مربوط مع شجر بحكي عن كل واحد منهم this is a residue. فلما تسمع كلمة residue بتعرف انت بتتكلم على sub unit واحدة اللي هي جزء من تركيبة كاملة فهو residue. okay. لما تحكي على امينو اسيد لحال بتحكي هذا الامينو اسيد. لما تحكي على الامينو اسيد اللي هو الجزء من البروتين فايش بتحكي؟ this is an amino acid residue. فبتحكي على واحد من مجموعة. كويس؟ هذا معناه كلمة residue. طيب لما تطلع على الداي ساكرايد بتبدا من الليفت للرايت. تبدا من الليفت للرايت. أول واحد ايش الايدنتيتي تبعته؟ شو هو؟ جلوكوز، جلاكتوز، فركتوز، مانوز، whatever. والثاني بكون to the right. والثالث to the right and so on. فأول واحد دائما بكون on the left side. تطلع على السكرز هو دي ولا ال؟ كلهم دي. يعني ما راح نحكي على شيء ال لأنه ما راح نحكي عنه. يا دوب نحكي على ال وتحفظوا ايش هو ال. سوري يا دوب تعرفوا ايش هو الدي. ما راح نحكي عن ال لأنه ال موجود مش موجود عندنا بأستعمال. راح نحكي على الدي بس. طيب ايش هم الكربونز اللي بدخلوا بالفورميشن اوف جلايكوستريك بوند؟ الجلوكوز اذا دخل الجلايكوستريك بوند راح يكون على كربون نمبر 1 اذا كان هو اول واحد. اوكي؟ الفركتوز كربون نمبر 2 بس ممكن انه الاذر كربونز تدخل بالرياكشن. طب ممكن يكون رياكشن ما بين انمر كربون مع اي واحد من الكربونز الموجود عندي على نمبر 6 ولا نمبر 4 ولا وات اوكي؟ نحكي عنه هلا كاكزامبلز ان شاء الله. تطلع على الاوردر طبعا اجي من الليفت بعدين تشوف هم الفا ولا بيتا؟ كل واحد منهم الفا ولا بيتا. نحكي على 3 most common examples. مالتوز، سكروز ولاكتوز. المالتوز هو اللي موجود في المولت اللي هو بالشعير، سكر بالشعير. اللاكتوز ميلك شوجر اللي موجود بالحليب. والسكروز سكر عادي نعمل منه الشاي. نطلع على المالتوز لانه ابسط واحد. طلع عليهم هاي اول واحد هاي ثاني واحد. هذا ايش؟ تطلع عليه بتقول هذا شكله
واحد من ثلاثة، يا إما جلوكوز يا إما جلاكتوز يا إما مانوز. شكله هيك حلو؟ طب كيف أفرق ما بين المانوز والجلاكتوز والجلوكوز؟ احكي لي. طلع على الكربون 2 وكربون 4. يس أحسن، نطلع على كاربونز نمبر 2 and 4 نازلة لتحت، معناته مش مانوز. نازلة لتحت معناته جلوكوز، فأول واحدة جلوكوز. طلع على الثاني، هاي كاربون نمبر 1، نعرف إنه هذا كاربون نمبر 6، ممكن نمشي لتحت 6 5 4 3 2 هاي 1 2 3 4 5. نمبر 2 نازلة لتحت مش مانوز، وهذه 4 نازلة لتحت معناته جلوكوز. إذا المالتوز مكون من الجلوكوز مع الجلوكوز. هاي واحد، هاي عرفنا الايدنتيتي وعرفنا الاوردر، جلوكوز وبعدين جلوكوز. هاي واحد. اثنين، بنطلع على الجلايكوستيريك بوند ما بين كاربونز ايش وايش؟ ما بين كاربونز 1 and 4. يبقى اتس جلايكوستيريك بوند اللي هي هذه لانه انوميريك كاربون، فما بين 1 و4 كثير منيح. بعدين بنطلع الفا ولا بيتا؟ هاي واحد نازله لتحت، هذا الفا، وهي الثاني هي رقم 1 الانوميريك كاربون نازله لتحت الفا. اذا هو الفا جلوكوز مع الفا جلوكوز، جلايكوستيريك بوند 1 2 4. انا ممكن اشوف لكم ستراكشر لدايساكرايد واحكي لكم one of the following is not right or one of the following is right about the structure of this disaccharide. التنين بالالفا، الجلايكوستيريك بوند ما بين 1 و4 ولا whatever. الاول جلوكوز، الثاني جلاكتوز، الثالث مش عارف يعني whatever. اوكي منيح. اللاكتوز نطلع على اول واحد، ايش الايدنتيتي؟ نازل لتحت مش مانوز، يا اما جلوكوز يا اما جلاكتوز. رقم 4 طالع لفوق، جلاكتوز. كيف؟ ثاني واحد نازل لتحت، يا جلوكوز يا جلاكتوز. رقم 4 نازل لتحت جلوكوز. اذا جلوكوز جلاكتوز followed by جلوكوز. الانوميريك كاربون ما بين الكربونز ايش وايش؟ الجلايكوستيريك بوند ما بين الكربونز ايش وايش؟ 1 مع 4. حلو. الفا ولا بيتا؟ طلعوا على هذا، طالع لفوق بيتا، نازل لتحت الفا. اذا اول واحد بالبيتا فورميشن والثاني او بيتا فورم، الثاني الفا. كيف؟ هذا الثالث السكروز مش كلشي. شاي ايش في اكم من سلايد جايين، ما راح احكي عنهم من ديتيلز، اكم من سلايد جاي بعدين بتحكي لك الاستراكشر هذا كيف ممكن تطلع عليه. لكن بيسكلي the take home message انه الاول جلوكوز والثاني فركتوز. اوكي؟ هذا السكروز مكون من جلوكوز وفركتوز. الجلوكوز البوند ما بين كاربونز ايش وايش؟ take home message 1 مع 2، يبقى ما بين الانوميريك كاربون مع الانوميريك كاربون. كويس؟ اوكي. الفا ولا بيتا؟ اول واحد الفا، ثاني واحد طلع له بيتا. take home message. اوكي. نيجي على شيء ثاني. هدول الشوجرز reducing ولا non reducing؟ انا ما حكيت عنه ابدا، لكن الديفينيشن of a reducing sugar هو when a sugar has a free a free anomeric carbon, it is reducing. It is a reducing sugar. ماشي؟ فكل المونوساكرايدز reducing sugars لأن الانوميريك كاربون سمعتهم free. وبالدايساكرايدز والله بيعتمد. أول واحد المالتوز، هاي الانوميريك كاربون it's occupied, it's not free. reducing ولا non reducing؟ هذا لا، لكن هذا free، معناته انه مالتوز is a reducing sugar. طب اللاكتوز reducing ولا non reducing؟ reducing. ليش؟ لأنه الانوميريك كاربون
The second sugar molecule is 3, So it is reducing. أول واحد sucrose, it is not. لأنه both anomeric carbons are occupied. Both of them are not free. معناته it is sucrose is a non-reducing sugar. كويس؟ هذه examples نفسهم الستراكشرز. طلع على هاي الستراكشرز. تطلع عليها بتقول له هذا جلوكوز ولا ايش؟ هذا جلوكوز وهذا جلوكوز. حلو كثير. طيب الجلايكوسيليك بوند بين الكربونز ايش وايش؟ بين 1 و4. حلو. طيب هذا الالفا ولا بيتا؟ الفا. وهذا كمان الفا. اذا هو الفا جلوكوز والفا جلوكوز. اللينك هي 1 مع 4. طب نطلع على هذا. اوكي؟ look at it. اللينك ما بين الجلايكوسيليك بوند هي ما بين كربونز نمبر 1 and 6. الفا والفا. نطلع على اللاكتوز. هذا اللاكتوز. ليش لاكتوز؟ لأنه جلاكتوز مع جلوكوز. عرفت انه لاكتوز. لكن لاحظوا انه هذا الشجر it's in the beta form. اللي بينهم. اللينك 1 to 4. نطلع على هذا شويه different. هذا جلوكوز هذا جلوكوز. هذا لاحظوا انه كيف مقلوب. اوكي؟ ما راح اجيب لكم structure زي هيك باي ذا واي. I think it's too much. ممكن اجيب لكم هذا الستراكشر بس مش هذا الستراكشر. This is another way of looking at it. تطلع عليه بتقول هذا بيتا هذا الفا سوري هذا بيتا وهذا بيتا that's one واللينك هي ما بين 1 and 1 the glycosidic bond. Reducing ولا non-reducing? Non-reducing لأن both aromatic carbons are occupied. بكره ان شاء الله نحكي عن لحظه شوي. نخلص المحاضره هلا يلا نخلع.